ضاقت علي ضاقت علي كأنها تابوت، ضاقت علي كأنها تابوت، لكنما يأبى الرجاء يموت. يا صاحبي إن رحت عنك مودعا بعد الرحيل أينفع الياقوت؟ أنا أكره الشكوى وأكره أهلها، والله يشهد أنني لصموت، لكنما سحق الزمان مشاعري وطوى يدي بسحره هاروت. أرأيت حيا ميتا متماسكا متفائلا وله الأماني قوت؟ هذا أنا، سرقت شبابي غربتي وتنكرت لي أعين وبيوت. يا صاحبي أنا كالعراق ممزق، أنا كالعراق بلا معين غدوت. عجل عجل فإن الصمت أخرس ضحكتي، وضيعتاه إذا الأوان يفوت.